السلام عليكم. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا غادي نحضروا هاد الملاوي معمرين اللي كيجيو ناجحين 100%. وكما كتشوفوا بحشوه جد لذيذه وحتى هي ناجحه. وهاد الملوي هذا كيجي مرق وكيتحل بكل سهوله. ما كيجيش معجن وما كيجيش مدقص. فان شاء الله في هذا الفيديو غادي نوريكم جوج ديال الطرق تاع اللف ديالو، وشنو هي الطريقه اللي كتعجبني وكيجيني بها الملوي ناجح كما كتشوفوا. فكنتمنى انكم تتبعوا الفيديو حتى الاخر باش ان شاء الله تحصلوا على نفس النتيجه. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو اولا 800 غرام ديال الدقيق وراس ديال معلقه ديال الخميره باش ما يجيناش المسمن معجن. عندنا كذلك كاس مع مرش ديال السميد الناعم اولا الفينو. عندنا هنا ربعه ديال الكفته، الفلفله خضراء مقطعه مربعات، زيت المائده، زيتون مقطع، و المعدنوس حتى هو مقطع، الهريسه، جوج حبات ديال البصله تكون مشلطه. بالنسبه للتوابل فغادي نحتاجو التحميره، الكمون، الملح والحار اللي كيبقى اختياري على حسب الذوق، وكذلك الماء دافي باش نعجنو العجين. الان غادي نبداو بالعجين هو الاول. فغادي نضيفو هاد الخميره و واحد نص ديال معلقه صغيره ديال الملح، و شويه ديال الزيت المائده، غير قطره. وغادي نزيدو كذلك داك الفينو، وغادي نخلطو دوك النواشف كاملين. فدابا غادي نبدا نكب بشويه بشويه الماء وانا كنحرك. بالنسبه للعجين ديال المسمن وبالخصوص يعني المسمن المعمر ولا الملوي المعمر ما خصوش يجي العجين مرخوف، حيت راه ديك الحشوه واخا كنكونوا نشفناها مزيان من الماء، راه الا كان العجينه مطلوقه بزاف او لا ما يعني ما شداش راسها ما غاديش يجينا الملوي ناجح وغادي يجينا معجن من الداخل. صافي دابا غادي نحاول انني نكبها هنا باش نتحكم فيها. فخصنا كما كتشوفوا خصنا ندلكوها مزيان. نبقاو ندلكوها حتى كتولي مسرحه، ما كتبقاش فيها يعني بحال هاد التكتلات هادو. صافي الان من بعد ما عجناها غادي نخليوها ترتاح واحد ربع ساعه عاد باش غادي ندوزو باش غادي نكوروها ونقادو المسمن. دابا بالنسبه للحشوه غادي نبداو اولا بالبصله. غادي نديرو عليها الفلفله مقطعه،
وفقط الملح، يعني حتى غادي نشحروا هاد البصله والفلفله هي الاولى، عاد غادي نضيفوا المكونات الاخرين. ندير الملح بصفه نهائيه، تقريبا واحد نصف ملعقه صغيره. صافي، وغادي ندير الزيت. هنا تقريبا شي ربع كاس تاع الزيت. صافي، دابا غادي ندوز باش غادي نحطها فوق النار باش تشحر، عاد كما قلت لكم باش نضيف المكونات الاخرين. من بعد ما دبلات ديك البصله والفلفله، دابا غادي ندوزو باش غادي نديرو الكبسه. غادي ندير واحد الراس ديال معلقه تاع السودانيه، وغادي ندير كمون، لا معلقه صغيره عامره تاع الكمون، يعني ديما نحاولوا اننا نديروا العطريه اللي ما كتحرقش هي الاولى. التحميره معروفه كتحرق وكتلصق، فمن الاحسن نخليوها حتى التالي. دابا غادي نضيف الزيتون مقطع، و ديك تقريبا معلقه صغيره اولا نصف معلقه ديال الهريسه، وغادي نحرك الكل. عاد غادي نوضع التحميره، تقريبا معلقه عامره ديال التحميره. فغادي نخلطوا هادشي كامل مزيان. صافي، كتبقى اخر حاجه هو المعدنوس. صافي، دابا من بعد ما طابت الحشوه غادي نخليوها تبرد حتى تبرد مزيان، حيت راه الا خدمنا بها وكانت سخونه غادي تعجن لينا الملوي من الداخل. وصافي غنخليوها دابا تبرد، وفي هذا الاثناء غادي ندوزو باش غادي نكورو العجين. غادي
غادي نجيب البلاطو فين غادي ندير الكويره تاع العجين. غادي ندهنها الاول باش ما يلصقوليش. وعاد ندهن الفوق ديال العجين باش نقدر نكور يعني العجين بكل سهوله. صافي وانا نوريكم قياس هكا، يعني كبر شويه من البيضه باش يجيونا وحيدات صغار كما كتشوفوا على هاد القياس هذا. وماشي كي نكوروهم يعني نديروهم يعني نخدموا بهم حيت راه يبقاو قاصحين وغادي يعذبونا، فغادي نخليهم من بعد ما نكملوهم كاملين غادي نخليهم عاود يرتاحوا واحد ربع ساعه ولا 10 دقائق. وصافي من بعد غادي نبداو يعني نطلقوهم ونعمروهم. غادي نستمر على هذا الشكل تنكمل العجين كامل. هنا من بعد ما ارتاحت العجين وكنت غطيتها من قبل ببابي سولوفان باش ما تشققش لينا. دابا غادي ندوزو باش غادي نوريكم كيفاش طريقه اللف ديال المسمن. غادي نوريكم جوج طرق. غنبداو بالطريقه الاولى. قبل ما نبدا غادي ناخذ واحد شويه ديال الزيت، غادي ندير معاه واحد نص معلقه صغيره ديال التحميره هادي. يعني من بعد ما غادي نطلق يعني العجينه ديالي بالزيت يعني ما فيهاش تحميره، يعني هاد الزيت هادي العاديه غادي نطلقها بها، وهادي باش غادي نلف باش تعطيني اللون. حتى تولي ليا شفافه. وعاد كنطلقوا من فوقها الحشو. صافي بهذا الشكل ونلفوها مره الاولى مره الثانيه. دابا عاد غادي نديرو داك الزيت اللي كنا درنا ديال التحميره وغادي نلفوها هكا. صافي اخر حاجه كنعاودو كنديرو هاد الزيت باش كيعطينا هذيك الحموريه، وغادي نحطها دابا في اللاطه. بالنسبه للطريقه الثانيه حتى هي غادي نطلقها مزيان. ماشي مشكل واخا تقطع راه كتلف. غادي نجيب الحشو هنا فقط في الوسط، يعني فين غادي نديرو هذاك المربع الصغير اللي كما شفتوا فاش ربعناه. راه من بعد من غادي نبسطو العجين راه غادي تطرح وغادي يمشي الحشو يعني في كامل المسمنه. فكما كتشوفوا انا لفيتها اللفه الاولى، غادي ندير اللفه الثانيه، غادي ندير
شويه ديال الزيت اللي فيه التحميره صافي. غادي نجيب هاد اللفه الاولى هنا، وهاد اللفه هادي غادي نديرها لتحت، حيت الا لفيتهم بجوج من الفوق غادي تجيني طبقه فيها العجينه بزاف وطبقه دغيا غادي يخرج ليا منها الحشو. نعاود لكم هاد الطريقه هادي. فهاد الطريقه هادي كتجيني احسن من الاولى، حيت الاولى كنطلقها كامله فيها كتخرج ليا شي شويه، مي هادي كتجيني احسن. صافي كنجيبو الحشو الوسط، نديرو اللفه الاولى، اللفه الثانيه ندوزو بشويه ديال هاد الزيت من الفوق، نديرو هاد اللفه هادي من هاد الوجه هذا، واللفه الثانيه لتحت. فغادي نستمر في الكرات كاملين بالطريقه الثانيه، قاش انا كتعجبني الطريقه الثانيه كتجي افضل، حتى نكمل كاع العجين وعاد ندوزو باش نطيبوهم. صافي هنا كما شفتوا راني سرحتها مزيان، وغادي نقلبها. ما غاديش نخليها بزاف حتى تقصح ليا من التحت، دغيا غادي نقلبها باش يكون الطياب يعني متساوي في كاع الجهات. وكنزيد ندهنها من الفوق بداك الزيت اللي مع التحميره باش كيزيد يعطيني داك اللون الاحمر ديال الملوي معمر. فكما كتشوفوا من غادي نحصلوا على الملوي محمر بهذا الشكل. صافي غادي نكملوا الاخرين بنفس الطريقه. من بعد ما طاب الملوي ديالنا فكيجي على هذا الشكل، كيجي احمر وناجح 100%. فدوك المكونات اللي استعملنا ولا كذلك الطريقه كانت يعني ناجحه. فانتم كتشوفوا النتيجه انه كيتحل بكل سهوله. فبالنسبه لهذه الطريقه اللي استعملنا ديال اللف كتكون يعني الافضل باش كيجي هكا الملوي يعني مفروق من الداخل وكذلك يعني ما ملصقش، فكيتحل بكل سهوله. وكتشوفوا يعني حتى الحشو باينه لذيذه وزوينه بزاف. فكنتمنى انكم تكونوا تبعتوا الفيديو حتى الاخر باش تنجح معكم هاد الوصفه، كذلك حتى المكونات اللي استعملنا. وإلا عجبكم الفيديو كنتمنى انكم تشتركوا في القناه باش ان شاء الله اي فيديو جديد يوصلكم في الحين.